كلكم مسلمين ومسيحيين، كلكم أولادي وكلكم إخواتي، كلكم أبهاتي وأمهاتي. عايز أقول أول حاجة بطلبها منكم: انزعوا القلق من وسطنا، انزعوا القلق. بيقول كده الآباء اللي سبقونا وحبوا ربنا زينا وأكتر مننا، قالوا كده: الله لا ينسى إنسان التجأ إليه. عشان كده عايز أنا أقول ليكم: يلا نلتجئ لربنا، يلا نفتح بيوتنا عشان هو كمان يبدأ يفتح بيته، يلا نفتح قلوبنا عشان هو كمان يفتح قلبه لينا، يلا نجتمع. والدولة دلوقتي ادتنا شوية احترازات إن احنا نجتمع في البيوت من بعد الساعة 7. على فكرة ده وقت كويس خالص خالص إن احنا نلم شمل الأسرة ونفتح المصحف ونفتح الإنجيل ونبدأ نقرأ ونتعلم ونبدأ نكتشف الكنوز اللي في كتب الله المقدسة. تعالوا بسرعة نجتمع ونصلي ونركع ونرفع قلوبنا لربنا، نرفع قلوبنا وعيوننا وقلوبنا ودراعاتنا، ننسكب يعني نسجد، يعني نركع قدام ربنا ونقول له: يا الله الرحيم ارحمنا. السيد عبد الفتاح السيسي نحط قدامنا، نشوف قد ايه الراجل الطيب ده مهتم بينا، نشوف قد ايه هو مهتم وبيراعينا وبيخدمنا. يمكن احنا بنخش بيوتنا هو ما بيخشش بيته، يمكن هو ما بينامش زينا، سهران مع الساده المساعدين المعاونين الوزراء وساده الجماعه اللي واقفين جنبه علشان تعب، عشان يريحنا. هو يتعب وهو ما يتعب واحنا نرتاح. عشان كده عايز اقول لكم: اسمعوا الكلام، الحديث اللي بنشوفها في التلفزيونات تنبيهات، لازم نقول حاضر، نقول حاضر للوقايه، نقول حاضر للبقاء في البيوت. الفتره اللي احنا بنخدم فيها في اعمالنا باقي النهار نحاول نحترس على بعضينا، مش نحترس من بعضينا، نحترس ونخاف على الناس، على اخويا وعلى اختي وعلى قريبي وعلى قريبتي، على جاري. دلوقتي مش وقته ان احنا نقول هو ده اسمه ايه وفلان يبقى مين. احنا كلنا واحد. السيد الرئيس دعا المبادرة، قال كلنا واحد. يا ريت نسمع كلامه ويا ريت نعيش بالمنهج دوت بقية ايام حياتنا وبقية عمرنا. اشكركم واشكر السادة اللي ضيفونا واستضافونا النهارده. اشكر الدكتور تامر السيد وكيل الوزارة، اشكر كل المعاونين، اشكر البوابة نيوز، اشكر الاستاذ مصطفى، اشكركم كلكم. نراكم على خير في كل وقت وكل حين. له كل مجد وكرامه الان وكل وقت وكل آن.